السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في تتمة ديال لي زوبيراسيون كورونت. وصلنا لوبيراسيون ديال لو 7 5. دونك لوبيراسيون ديال لو 7 5 شنو كتقول remise à l'escompte de la traite numéro 204. دونك خدينا هاد لا traite 204 ودرنا لا remise ديالنا، يعني ديناها لا بنك ريميز على ليسكونت. دونك اش كتعني ريميز على ليسكونت؟ هو انني خديت لا تريت وديتها لا بنك، حطيتها لهم، قلت لهم فوالا عطيوني كريدي ديسكونت، الثمن اللي في هاد ليسكونت عطيوه ليا، وانتوما تسناو ليشيونس، نتوما تسناو حتى النهار تخلص وخذوا فلوسكم. انا رانا واقف على الفلوس، بغيت الفلوس اللي في هادو عطيهم ليا، يعني عطوني الفلوس بالضمانه ديال هاد لا تريت. يعني شنو وقع هنا؟ ما وقع والو، غير ديتها حطيتها، هزيتها من عندي حطيتها لا بنك، ما تاكسبتات ما تروفيزات، يعني باقي ما كاين والو. يعني بالنسبه لا دات ديال لو 7 5 لو 7 5 rien à saisir. دونك ار ا اس ما عندي ما نسيزي، باقي ما كاين والو. دونك لوبيراسيون suivante le 9 5 reçu l'avis du crédit. J'ai l'avis du crédit numéro 114 relative au paiement de la traite. يعني شنو دارت البنكة؟ عطاتني دوك الفلوس، صيفطوا ليا avis du crédit relative au paiement de la traite numéro 204 comprenant les éléments suivants: l'agio TTC ديال 462 dirhams dans les commissions hors taxes 60 dirhams TVA 10%. شنو وقع؟ صيفطوا لي واحد لافي دو كريدي بلي راه الفلوس دخلات عندك لا بنك ديال ديك التريطه اللي عطيتينا، ولكن راه كاين واحد الاقتطاعات اللي هما 462 درهم تي تي سي. في دوك الاقتطاعات راه كاينه كوميسيون اور تاكس ديال 60 درهم. دونك انا اللي مطلوب مني هو انني هادشي خصني نحطو في الجورنال ديالي بيان سور. دونك شنو غادي ندير؟ كنجي للجورنال. دونك لو 9 5 فلوس بيان سور دخلوا لا بنك، دونك 51 41. ملي دخلوا الفلوس لا بنك خلصت واحد الكوميسيون، دونك سيرفيس بونكار كنجي كنقلب عليها في كلاس 6. سيرفيس بونكار دونك هي 6147 6147. شنو خلصت عاوتاني من غير السيرفيس بونكار؟ خلصت واحد لانتيغي، غياخدو هما لانتيغي ديالهم، دونك 6311. ومن هادشي عاوتاني شنو خلصت تي بي ا، دونك 34552 تي بي ا ريكوبيرابل سور لي شارج. بيان سور واحد الكريدي ديسكونت كاين في الكلاس 5، كنمشي كنقلب عليه في الكلاس 5. دونك كريدي ديسكونت هو هذا 5520. دونك كنجي 5520. دونك كريدي ديسكونت بيان سور غيكون بالثمن ديال لا تريت. الثمن ديال لا تريت شحال؟ غادي نجي نشوف. التريطه ديالي هي 48000. دونك 48000 شنو خلصت فيها؟ خلصت فيها لي زاجيو، وخلصت فيها سيرفيس بونكار. دونك سيرفيس بونكار شحال قالوا لي هما؟ كوميسيون ديال 60 درهم. ها هي، دونك كنحطها 60 درهم. فوالا. دونك بقاو ليا لي زانتيغي، وبقات ليا لا تي في، وبقات ليا شحال دخلوا لا بنك. دونك هنا غادي نجي نحسب اجيو اش كيساوي. كتساوي لانتيغي يعني اي بلوس
commission plus la TVA. Donc أنا عندي commission شحال 60 درهم والتبية ديال 60 درهم هي 10%. دونك اش كتساوي؟ هي 60 كتساوي 60 فوا 10%، هي 6 دراهم. ولاجيو شحال كيساوي؟ شحال قالوا لي لاجيو كيساوي؟ 462. دونك 462. دونك من هنا نقدر نجبد لانتيغي تي تي سي. لانتيغي تي تي سي اش كيساوي؟ علاقات ديال الرياضيات اش كيساوي؟ كيساوي لاجيو موان كوميسيون موان تي بي ديالو. دونك اش كتساوي؟ اش كتساوي لانتيغي؟ كتساوي هادي موان 60% ديال الكوميسيون موان تي بي ديال الكوميسيون. دونك لانتيغي تي تي سي اش كيساوي؟ كيساوي 396 درهم. اذا التي في ديال الكوميسيون التي في ديال لانتيغي اش كتساوي؟ كتساوي لانتيغي ديفيزي سور 1 بلس لوطو. لوطو عندي هو 10%، يعني 0.1، يعني 1.1 نقسم على 1.1 اش كتساوي؟ هي 360 درهم. فوالا. دونك دابا لانتيغي لقيتها هي شحال؟ هي 360 درهم. تيفيا هي لا ديفيرونس ما بين 396 و 360. دونك 396 ناقص 360 اش كتساوي؟ هي 36 درهم. دونك 36 درهم هذه ديال لانتيغي. دونك غنزيد على 6 دراهم ديال الكوميسيون هي 42 درهم. دونك 42 درهم هي التيفيا. دونك شحال بقى ليا غيدخل لا بنك؟ هو الكريدي ديسكونت موان كوميسيون بلس لانتيغي بلس لا تيفيا. دونك شحال كتساوي؟ 47 و 538 درهم. دونك هادشي اللي غادي يدخل ليا لا بنك. يعني الكريدي كنقص منه كوميسيون، كنقص منه لانتيغي، وكنقص منه التيفيا ديالهم بجوج. دونك هادي هي لوبيراسيون ديال لو 9/5. نشوفو لوبيراسيون سويفونت. قالك لو 27/5 remise à l'escompte de la traite numéro. دونك ديك لا traite numéro 400 ديتها حطيتها للبنك بغرض انني انكيسيها. دونك اش غندير هنا؟ غندير افي ا لونكيسمون. دونك شحال الكونت؟ دائما في لا كلاس 5. دونك هو هذا افي ا انكيسي او ا لونكيسمون. دونك شحال الكونت؟ هو 5/1/13 5/1/13. ou غادي نديبيتي client effet à recevoir. Donc je pense 3 4 25. non voilà client effet à recevoir. شحال الثمن ديالها؟ كنجي كنقلب شحال قالوا لي؟ هي 20000. 20000 20000. voilà. Donc le 27/5. Le 27/5. L'opération suivante, شنو وقع؟ Le 28/5. Le client avise. Donc le 28/5. Le 28/5. مالو؟ Le client جا عندنا. Le client avise l'entreprise qu'il ne pourra pas payer à l'échéance du 29/5 la traite numéro 400 et lui demande une avance de fonds par virement bancaire. Voilà. جا عندنا الكليون قال لنا راه ما نقدرش نخلص، سلفوني عطيوني داك المونطون باش نخلص لكم.
دونك غادي نسلفوه. شحال غنسلفوه؟ غنسلفوه الثمن. دونك هنا كنديرو كليون، دونك 34 21، وهنا كنديرو فلوس غتخرج من لابونك، دونك 51 41. شحال غنسلفو؟ غنسلفو المونطون اللي خصو يخلص اللي هو 20000. فوالا، دونك هادي هي لوبيراسيون. لوبيراسيون دابا ديال لو 31 5. دونك لو 31 5 شنو وقع؟ نجيو هنا نكتبو لو 31 5 بعدا. لو 31 5 شنو وقع؟ L'entreprise tire une nouvelle traite. Donc, donner une nouvelle traite payable le 36. Acceptée le même jour, la valeur nominale de la nouvelle traite est composée du nominal de la traite numéro 400 majoré des intérêts de retard au taux de 12%, TVA 20% et des frais de correspondance de 60 درهم. دونك شنو وقع هنا؟ هو اننا درنا ليه تخيطه جديده، قلنا ليه شوف غنعطيوك تخيطه جديده غتخلصها لينا، ولكن بيان سور غنزيدو عليك. دونك شنو غادي ندير؟ بيان سور هنا غيكون كليون اف ا ريسيفوار، دونك لانه غيعطيني تخيطه جديده، دونك 34 25. هاد التخيطه الجديده شنو فيها؟ فيها الكليون اللي هو 34 21. اش فيها عاوتاني؟ فيها انتيغي اي برودوي اسيميلي، لانه غيعطيني واحد لي زانتيغي ديالي. انتيغي اي برودوي اسيميلي، دونك هي 73 81، وفيها واحد الفخي بوستو لانه غادي يخلص واحد التمبر. دونك فخي donc frais postaux, donc 61451 61451 frais postaux. وغادي يخلص واحد لا تي في ا فاكتوري غادي يخلص. دونك دابا نجي نعمر داكشي المعلومات اللي عندي. الكليون فالور نومينال اللي خصو يخلص ليا ديال التخيطه اللي فاتت اللي كانت سالو هي 20000، خصو يخلص ليا 20000. ديك 20000 اللي خصو يخلصها ليا فيها واحد عفوا فيها واحد الفخي دو كوريسبوندونس ديال 60 درهم. دونك 60 درهم خصو يخلص ليا فخي بوستو ديال 60 درهم. دونك شنو بقى؟ بقات لانتيغي و تي في ا. دونك لانتيغي شناهي؟ اش كتساوي لانتيغي اللي غير خصو يخلص؟ اش كتساوي؟ كتساوي شنو قالوا لي؟ قالوا لي حسبتها ليه بلوطو، ها هي لوطو ديال 12%، خصو يخلص لوطو ديال 12%. تريت فوالا بلاتي نقراو مزيان. L'entreprise tire une nouvelle traite numéro payable 36. فوالا دونك شحال غنصبرو عليه؟ 36. دونك غنصبرو عليه 30 يوم من لو 31 5 حتى 36. دونك غنصبرو عليه شهر. دونك غيخلص عليه، غيخلص ليا الثمن فوا 12%، يعني حسبت عليه لوطو ديال 12% فوا شنو عاوتاني؟ نديرو اقواس هنا فوا شحال من نهار؟ قلنا 30 يوم على فوا 30 sur 360. فوالا دونك 360. فوالا دونك شحال هي؟ 200 درهم. دونك لي زانتيري اللي غنحسب عليه هي 200 درهم. بيان سور خصو يخلص تي في على ديك 200 درهم بوحدها، ما يخلصش على 60، ما نزيدش على 60 حيت 60 هي اصلا ضريبه، ما يخلصش ضريبه على الضريبه. دونك اش كتساوي؟
كتساوي 200 فوا ضريبة التي اللي غنحسب عليه هي 20%، دونك هي 40. دونك شحال غيخلص هاد السيد هذا؟ بيان سور غيخلص لا الصوم ديال هادشي كله، غيخلص لا الصوم ديال هادشي كله. دونك غيخلص 230 درهم اللي غيخلص. فوالا سي 200. دونك قلنا لي في جديدة غيكون فيها 20300، يعني حسبنا عليه 20000 اللي كنتسالوه، 20000 اللي كنتسالوه، وزدنا عليه لي زانتيري اللي غيخلصهم لينا، والفخي بوستو اللي حسبنا عليه، و تي في. دونك نمشيو لوبيراسيون ما قبل الاخيره ديال لو 1.6. دونك لو 1.6 نجيو نكتبو هنا لو 1.6. دونك لو 1.6 يعني 6 جوان. شنو وقع في 6 جوان؟ قالوا لنا avis de crédit numéro 119 relative au paiement de la traite numéro 400 commission hors taxe ديال 50 درهم TVA 10%. شنو وقع؟ ما وقع والو، هو ان ديك لا تريت اللي كنت حطيتها في البنكه اللي نيميرو 400 تخلصات، يعني البنكه خدات الفلوس دازو ليا لا بنك. دونك شنو غادي نجي ندير في هاد الحاله؟ بيان سور الفلوس دخلوا لا بنك، يعني كونت ديال البنك 5141 تخلص عليهم واحد سيرفيس بونكير. دونك سيرفيس بونكير هو 6147 سيرفيس بونكير، وهاد السيرفيس بونكير تخلصات عليه تي في اللي هي 34,55,2 تي في ريكوبيرابل سور شارج. بيان سور شنو اللي تخلص واحد الكليون اف ا ريسيفوار اللي هو 325، الثمن ديالو كان هو اللي كان ما باش يخلصوا لينا الكليان تدوزنا ليه فلوس. دونك هو الثمن هو 20,000 درهم. خلصنا عليها سيرفيس بونكير، شحال قالوا لينا؟ سيرفيس بونكير قالوا لينا 5000 درهم اللي خدات فيها لا بنك. 10% ديال 5000 درهم هي ديال 50 درهم عفوا، 10% هي 5 دراهم. وشحال غيدخل ليا لا بنك؟ دونك تساوي 20,000 درهم ناقص 50 درهم ناقص 5 دراهم. دونك اللي غتدخل ليا البنكه هي 19945 درهم. دونك دابا نمشيو لوبيراسيون الاخيره. اخر اوبيراسيون عندي هي ديال 13/6. دونك لو 13/6 اش وقع في لو 13/6؟ نقراو شنو وقع. افي دو ديبي، افي دو ديبي يعني ان فلوس خرجات من لا بنك غولاتيف ا لاشا. بيان سور خرجوا من لا بنك. شنو درت؟ علاش خرجوا لي الفلوس من البنكه ديالي؟ شريت غولاتيف ا لاشا دو 120 اكسيون اتلانتا. شرينا لي زاكسيون ديال اتلانتا، يعني شرينا الاسهم ديال اتلانتا بوغ دي ريزون سبيكولاتيف، يعني ماشي دي ريزون كوميرسيال. سبيكولاتيف يعني غادي يبقاو كثر من عام، يعني هادو دي تي بي ماشي دي تي في بي. ا 200 درهم لونيتي، يعني شرينا ب 200 درهم الواحد. كوميسيون سور اشا اي انسي دو سويت. دونك نجيو نشوفو شنو وقع. شرينا دي تي بي، دونك غادي نقلبو في بلون كونطابل على لي تي بي. تي بي كاينين في كلاس 2. دونك هذا هو الكلاس 2. دونك فوالا هادو هما لي تيتر دو بارتيسيباسيون. دونك شريت تيتر دو بارتيسيباسيون هي 2 5 10. بيان سور هاد لي تيتر دو بارتيسيباسيون غادي نخلص عليهم سيرفيس بونكير اللي هو 6147، وبيان سور غادي نخلص تي في اللي هي 34,55,2. وهادشي كامل غادي يخرج من لا بنك اللي هي من لا بنك اللي هي 5141. دونك شنو وقع؟ قلنا اننا شرينا تيتر دو بارتيسيباسيون. شحال شرينا من وحده؟ شرينا 120 اكسيون اتلانتا بوغ دي ريزون ب 200 درهم. دونك 120 في 200 درهم، دونك 120 في 200 درهم اش كتساوي؟ 24,000 درهم.
دونك 24,000 درهم باش شريناهم. 24,000 درهم خلصنا عليهم سيرفيس بونكير. سيرفيس بونكير شحال قالوا لينا، شحال الكوميسيون اللي دات لا بنك؟ درهم اور تاكس. دونك درهم في 200، دونك لا بنك دات 200 درهم 120، دونك لا بنك دات 120 درهم. 120 درهم. تي في ا 10%، تي في ا كتساوي 120 درهم في 10%، دونك هي 12 درهم. دونك شحال غتخرج ليا من لا بنك؟ بيان سور غيخرج لا الصوم ديال هادشي اللي هو 24 و 132 درهم. فوالا هادو هما لي زوبيراسيون اللي كانوا عندي. كنظن ان ما كانش فيهم الصعوبه، هما على سماهم دي زوبيراسيون كورونت، راه كنظن انهم دي زوبيراسيون راه باينين من السميه ديالهم اللي كيداروا ديما. يعني الواحد اون فوا خصو يقرا لوبيراسيون خصو يعرف شنو كاين، لان هادو هما لي زوبيراسيون اللي كيداروا ديما، اشا فونت كريدي كليون ترونسبور. دونك هادشي اللي كاين، لي زيفي هادشي اللي كاين. يعني خصني اون فوا نقرا لوبيراسيون نفهم شنو باغيين مني، نحط لي كونت و لي مونطون نحسبهم بشويه عليا. الوغ الى التتمه ديال هاد الباساج، وفي فيديو اخر هاد المره غيكون خاص بلي طرافو دو فان ديكزارسيس. استودعكم الله.